عليكم. واش الله فامي، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كاملين نتوما اللي تتفرجوا فيا تكونوا بخير وعلى خير. معكم ياسين ار فلوغز مغربي في امريكا. فاليوم غادي نهضر على واحد جوج النقاط اللي فهمتي خاصني ضروري نهضر عليهم. قبل ما نهضر عليهم تنقول شكرا الناس اللي داروا لي سبسكرايب القناه ديالي، تتبعوني، الكومنتس، اللايكات، تتواصلوا معايا في الانستغرام. I'm very happy وفرحان بزاف، تنتواصل معكم، تنجاوب على الاسئله ديالكم. شكرا بزاف. الناس اللي اول مره غيتفرجوا في الفيديو ديالي حتى هما تنقول لكم ثانك يو سو ماتش ومرحبا بكم. ديروا السبسكرايب، خليوا الكومنت ديالكم، سؤال، اي حاجه، فعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي، وان شاء الله نمشيو دقه دقه حتى حنايا. علاش لا نوصلوا ل 100 كا ونديروا الفلوس حتى حنايا وندخلوا الفلوس من اليوتيوب. anyway نبداو بالموضوع ديالنا. خوتي، جوج نقاط اللي هما غنهضر على البي سي ار وغادي نهضر على الشركه. الفيديو اللي هضرت على الشركه ديال كايدنس بالنسبه للشركه اللي تتخدم في الشوافريه حاليا، دير لهم كونطاق باش يخدموا معاهم يسوقوا الرموكات، وكذلك الميكانيك ديال الرموكات باش يخدموا مع هاد الشركه. اوكي، نبداو بالنقطه الاولى اللي هي البي سي ار. خوتي، مؤخرا مشيت وصلت مولين الدار للمطار، فلاحظت واحد القضيه، لانه المغاربه مع رويال اير ماروك في نيويورك، يعني الناس اكثريه تنشوفهم جايبين البي سي ار وعندهم تلقيح ديال 2 سيمانات وما اكثر. فاخوان، هاد النقطه بغيت نوصلها لكم. فاللي عنده التلقيح ديال كوفيد الجرعه الثانيه فايته على 2 سيمانات الفوق، فما تحتاج البي سي ار. بلا ما تمحن تبقى تجيب بي سي ار. يعني الناس شفتهم تبداو جابدين لهم بي سي ار وتجي بطاقه ديال التلقيح، وسولت شي اخوان عندهم فايته 2 سيمانات. فالاخوان بلا ما تضيعوا وقتكم، اللي عنده تلقيح ما كاينلاش بي سي ار، تبقى محن مبرزط مع ديك 48 اورز ومحن ومضارب ومعاك العائله وشحال من واحد وهادي. اوكي، هاد النقطه هضرت عليها، مي غادي نزيد نوضح لكم واحد الامور. بالنسبه للناس اللي ساكنين في بوسطن يعني وباغيين يديروا البي سي ار، البلاصه الوحيده حاليا اللي يعني متاكد منها في 100% الريزلت تخرج ما بين 8 سوايع حتى ل 12 ساعه، كاينه بيكن بروجيكت غنخليها لكم في الديسكريبشن. بيكن بروجيكت راه كاينه في الريفير، كاينه في لين، كاينه في رامينغهام، كاينه في جوج اذر لوكيشنز. فهاد البيكن بروجيكت 100% غديرها مثلا مع 12 ديال العشيه، غتخرج ليك مع 8 الليل، 9 الليل، 10 الليل، درتيها مع الخمسة. المهم ما بين 8 سوايع حتى ل 12 ساعه تخرج الريزلت، تتوصلك الايميل ديالك. ما عليك الا انك تدخل البيكن بروجيكت الويب سايت ديالهم اللي غنخليه في الديسكريبشن، تروجستر معاهم، تدخل المعلومات ديالك، غير هو شد الرونديفو الابوينتمنت ضروري، يعني ملي غتوصل عندهم ضروري الابوينتمنت. وبالنسبه للابوينتمنت، الا شديتيه مع 5 العشيه مثلا، راه ممكن انك ديرو مع 9 الصباح ل 10 الصباح في هذاك النهار، يعني ما تيقولولكش لا. يعني المهم يكون عندك ابوينتمنت في هذاك النهار. مثلا اليوم 1 جولاي يكون عندك مثلا غير الابوينتمنت تيبين على انه 1 جولاي 1 جولاي، يعني ماشي بالضروره التوقيت. واحد النقطه اللي غادي نشير ليها هي غتكون، يعني غير بغيت نشير ليها لجميع الولايات. اخوان، الملاحظه اللي لاحظت على انه ما بقاوش تيديروا لك التيست كيف ما كان، يعني تيدخلوها لداخل وسميتو. يعني مؤخرا لاحظت على انه ولاو تحطوها غير هنا برا. يعني الاخوان مني تعطيوكم المشوار انكم تسوس نيفك، فسوس نيفك باش على الاقل هذيك الماده اللي كاين عندك في النيف تخرج شويه برا، باش حتى لحطوها لك هنا يعني تمس سميتو وتخرج لك الريزلطه مزيانه. عرفتي علاش؟ حيت مولين الدار اللي حسن الحظ هو اننا درنا في جوج بلايص. علاش؟ حيت واحده فيهم خرجت انفاليد ريزلطه، يعني ما معروفه واش نيجاتيف ولا بوزيتيف. علاش؟ حيت الريزلطه، حيت حنايا عرفناهم وتاكدنا على انه غير حطوها على برا. اوكي، هاد النقطه الاخوان تفاداوها. النقطه الثانيه، اللي الاخوان اللي عندهم العائله
اللي عندهم العائله اكثر من 4، يعني انت ووليداتك ومرتك ومثلا الوالد ديالك والوالده ديالك نتوما اكثر من 4، بليز ما تمشيوش دقه واحده. عرفتي علاش؟ حيت ملي تمشيو بدقه واحده تعطيهم هارد تايم وهما ما تيديروش الخدمه مزيان، وممكن انه ما يتسوق لكش هو كاع، ما يدخلكش المعلومات والريزلطه ما تجيكش. فبليز الحاجه راه هما تيقولوها، يعني كل واحد يكون عنده الويندو ديالو. يعني نتوما 4 الناس، الدرايفر في بلاصتو، الباسنجر اللي مريح داك شاد الويندو ديالو، وجوج اللور شادين الويندو ديالهم. الا كان عندك اكثر من 4 رجع عاوتاني وجيب الناس اللي باقين باش تفادى المشكل. كاينين شي نوع اللي تيشد معاك العكس في هذه القضيه هذه، وتولي ما مصيفطلكش الريزلطه ولا ما مدخلكش المعلومات مزيان، وتتولي نتايا يعني مخسر الفلايت ديالك والرحله ديالك على والو. نقطه اخرى اللي بغيت نشير ليها هو انه الا سولوك في بلايص ديال بي سي ار، الا سولوك واش مسافر، ما تقول لهمش مسافر. بالنسبه للناس اللي مسافرين ما تقول لهمش مسافر، قول لهم عندك اعراض سيمبتومز، عندك اعراض ديال كوفيد، عندي سخانه، عندي هذه باش يصيفطوا لك الريزلطه. حيت الناس بزاف اللي تشكاو من هذه القضيه هو انهم تيقولوا راهم مسافرين وما تيصيفطوا لهمش الريزلطه، يعني تعطيو الاولويه للناس اللي جايين بالسيمبتومز، يعني اللي جايين بالاعراض. تيقول لك عندنا اعراض، تيسبقوهم هما الاولين، سو نتايا تجيك الريزلطه على 24 hours 48 hours. سو ما تقول لهمش راك مسافر. هاد النقطه حتى هي يعني يزيدوها عندكم كيف ما قلت لكم. باختصار، من يعطيوكم المشوار سوسنيفك باش انك مني حتى لمسولك غير برا انه تمس مثلا الماده ديال اللي كاينه في النيف ديالك باش الريزلطه تخرج لك مزيانه، باش ما يضيعلكش التيست خاوي انفاليد. ثاني حاجه هو انك ما تجيبش الناس اكثر من 4 الناس في الطوموبيل باش حتى هما ما تعطيهمش هارد تايم باش تفادى المشاكل. ثالث حاجه هو انك الا سولوك واش مسافر ما تقول لهمش راك مسافر، قول لهم راه عندك سيمبتومز، عندك اعراض ديال كوفيد، باش انهم يعطيوك الامور بجديه وما يخليوش الريزلطه ديالك تعطل، يعني حيسبقوك حتى انت من الاوائل. اما الناس اللي تيقولوا لهم راه حنا غير مسافرين، سو تيحاولوا الا كان عندهم الناس بزاف تيحاولوا تسبقوا الناس اللي تيقول لهم راه عندهم الاعراض. فهادو هما النقط اللي بغيت نوصلهم الاخوان اللي غادي يسافروا وباغي البي سي ار ديال 48 hours من ميريكان للمغرب. اوكي الاخوان، دابا غادي ننتقل للنقطه الثانيه ديال الشركه ديال كايدنس اللي طالبه الشوافريه. كيف ما تشوفوا راني حطيت الفيديو في اليوتيوب في الشانيل ديالي في القناه، حطيت وشرحت فيها جميع الوثائق اللي غادي تحتاج، شنو هما الريكوايرمنت، شنو هما الحوايج اللي طالبين لك باش انك يقبلوك تخدم معاهم. الابديت اللي كاين الجديد اللي كاين هو انه البكالوريا كانت في الاول طالبينها ضروريه باش تدفع الدوسي ديالك باش انك تخدم معاهم شيفور ولا ميكانيك ديال الرموك. دابا حيدوا البكالوريا حيت يعني دخلوا شي اخوان مغاربه اللي خدامين معاهم في الشركه، قالوا لهم على انهم ناس بزاف اللي خدامين شوافريه يعني ما عندهمش البكالوريا، فتفاداو هذا وتفاداو هذه النقطه ديال البكالوريا والغاوه. يعني حتى لما عندكش البكالوريا ممكن انك تدفع. كذلك قالوا لهم على انه الناس يعني اللي تيخدموا بزاف شوافريه، واحد الفئه ديال الناس يعني اللي تيكونوا التقنيين ولا الحريفيه ولا هذا ولا الشوافريه ولا شي حاجه، يعني ماشي اكثريه في المغرب تنهضروا يعني تيقراو فرونسي بزاف وهذه، فقليل باش انك تكون تهضر اللونجلي. فقالوا لهم على انهم يعني الناس اللي مسؤوله في الشركه ديال كايدنس قالوا على انهم ما غاديش يزيروا على اللغه، على الاقل تكون تفهم غير شويه وتفهم كيفاش انك يعني تواصل معاهم بشويه شويه، يعني ماشي تكون تهضر هذيك اللغه الانجليزيه اللي يعني توصل لهم بطريقه صحيحه، وهذا تقدر غير تخرج في الهضره، المهم توصل لهم غير كلمات راه مزيان. اوكي الابديت اللي كاين هو انه سوفار من الاخ عبدو التوب اللي حاليا خدام معاهم في الكايدنس اللي كاين هنا في ميريكان ويوتيوبر معروف، يعني قال انه تواصل مع الاخوان الماناجرز اللي خدامين في كايدنس، قالوا على انهم راه سوفار قبلوا 24 واحد من المغرب
تقبلوا يعني معاهم في البروسيس ديال البيبر وورك ومع المحامي والمسائل باش يقادوا الموريقات باش يمشيو القنصليه يشدوا الفيزا ديالهم ويجيو يخدموا. من هاد 24 كاينين 3 المغاربه اللي شافوا الفيديو ديالي وتواصلوا معايا، والحمد لله راهم مقبولين وراهم تما غاديين في البروسيس ديالهم. ومنهم شي اخوان اللي ما تقبلوش لظروف الاكسبيرينس وهذه. المهم حنا اللي علينا وانا تنوصلوا المعلومه، تنوصلوا لواحد الاوبورتونيتي، واحد الفرصه للمغاربه خوتنا اللي في المغرب باش يعني ما تضيعش منهم. علاش لا؟ اللي عنده يعني الريكوايرمنت كاينين فيه وهادشي الشيء اللي طالبين كاينين فيك، علاش لا اللي ما تدفعش وانت تاخذ الفرصه هذه وتبدا حياتك من جديد هنا في امريكان. فالاخوان اللي بغيت نقول لكم على انه راه الشركه مازال حاله الابواب ديالها، فاللي مازال ما شافش الفيديو ديالي ولا الفيديو ديال الاخ عبدول توب فمرحبا بكم. غنخلي الفيديو ديالي والفيديو ديال عبدول توب في الديسكريبشن، تواصلوا معايا ولا تواصلوا معاه ولا تواصلوا مع الاخ سفيان حتى هو. كاين اخوان مغاربه بزاف اللي حطوا هاد الاوبورتونيتي في القناه ديالهم باش يوصلوها للمغاربه. فكيف ما قلت لكم الشركه مازال فاتحه الابواب ديالها باش انكم تدفعوا، فما تضيعوش هذه الفرصه هذه. اللي عنده شي اللي تيخدم شي فور ديال الرموك لمده عامين دفع، ما تضيعش هذه الفرصه. الميكانيك ديال الرموك لمده عام اكسبيرينس، ما تضيعش هذه الفرصه. اخوان جميع المعلومات حاطه في الفيديو ديالي في القناه، فاللي ما شافش الفيديو يرجع ولا بارطاجيو مع اصحابكم مع الاخوان ديالكم باش توصل هذه الفرصه هذه وتوصل هذه المعلومه هذه شحال من واحد يستافد منها. وان شاء الله حنايا فيما تبان شي اوبورتونيتي، فيما تبان شي حاجه شي فرصه ديال عمل مفتوحه لخوتنا اللي كاينين في المغرب، راه غادي نبارطاجيوها معكم. والله يكمل عليكم والله يكمل على الاخوان كاملين، يعني اللي تقلب على راسو الله ييسر ليه الامور. هادشي اللي كاين خوتنا، تهلاو ليا في ريوسكم في فيديو جديد ان شاء الله. وبقاو معايا مازال فيديوهات بزاف كيف ما تشوفوا الشتا، مازال فيديوهات بزاف في اورلاندو، في ميامي، في تامبا، فلوريدا ان شاء الله. فيديوهات مازال غادي نحط، كاينين فيديوهات مازال غادي نديرهم، فبقاو متبعيني بقاو معايا ان شاء الله. دعموني سبسكرايب كيف ما قلت لكم، وصلوها ليا ل 100,000 حتى حنا نديروا الفلوس اسيدي ونديروا الطوموبيلات ونديروا هذا ونديروا هذا، ياك ماشي غير صحاب الروتيني اليومي هما اللي يديروا. المهم غتنضحكوا معاكم. اللي يعجبوا الفيديو مرحبا يدير لايك يدير سبسكرايب، اللي ما عجبوش وبغى غير يتفرج خذوا راحتكم. هادشي اللي كاين. خوكم هذا، تهلاو ليا في ريوسكم، يلا السلام عليكم.